السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سأقدم لكم درس في الفيزياء بالنسبة لمستوى البكالوريا فيزيك ولا رياضيات ديال الميكانيك دي سوليد. دابا نعطيكم لي برينسيپ ديال لي ميكانيك دو سوليد. عندنا اشنو هما لي فورس. دابا لي فورس كيكونوا عندنا لي فورس ا ديستانس و لي فورس دو كونتاكت. لي فورس ا ديستانس تيكونوا لي فورس الكتريك و لي فورس دو غرافيتاسيون. هادو لي فورس ا ديستانس. بالنسبه لي فورس دو كونتاكت عندنا لي فورس دو رياكسيون. دابا si un corps A exerce une force sur un corps B, alors le corps B exerce aussi une force sur A. دابا كنعطيكم ان اكزامبل. سي ان اكزامبل. دابا دائما الا كان عندنا ان كور اي اون ايكيليبر تتكون عندنا لا سوم دي فورس ابليكي ا سو كور ايتيغال زيرو. هاد لا غولاسيون دائما غادي تخدموا بها. هاد البرينسيپ دو ستاتيستيك دي سوليد هذا دائما هي المهمه ديوها في عقولكم باش تخرجوا بها لي فورس اللي كيتعطاوكم. غنعطيكم واحد ليكزامبل. عندنا واحد لو فيل qui maintient deux corps. عندنا un corps de masse M1 un corps de masse M2 مشدودين بواحد لو فيل واحد لاكروش واحد لابار. دابا من مطلوب منا نشيرشيو لا طونسيون تي 1 ولا طونسيون تي 2. لا طونسيون تي 2 هي لا طونسيون كي مانتيان ديال لو فيل كي مانتيان M1 و تي 2 لا طونسيون ديال لو فيل كي مانتيان لو كور M2. دابا كنشدو نيتيديو كل كور بوحدو. دابا بالنسبه لو كور M1 عندنا لي فورس اللي تيكونوا ابليكي ا M1. عندنا لا فورس دو بيزونتور P1 عندنا لا طونسيون T1 لا طونسيون اللي كتشدو من فوق ديال الفيل ولا فورس دو بيزونتور P1 وعاد عندنا لا طونسيون T2 اللي كتجرو من تحت ولو سونس عندنا هاد لو سونس كتجرو من تحت. دابا عندنا هاد لو كور M1 عنده لا فورس اللي تيكونوا ابليكي ا سو كور. عندنا لا فورس T1 ديال لو فيل ولا فورس دو بيزونتور P1 وعندنا لا طونسيون T2 لا فورس اللي تشدو من تحت ديال الخيط. نرجعو من هنا لتحت. دابا بالنسبه تنعرفوا بلا فورس دو بيزونتور P1 هي لا M1 فوا جي لاكسيلراسيون دو بيزونتور. دابا بالنسبه لو برينسيپ اللي تيكون عندنا اون ايكيليبر كنعرفوا بلا لي فورس ابليكي اكستيريور ابلي ا سو كور ايتيغال زيرو. دونك لي فورس اللي تيكونوا ابليكي ا M1 عندنا P1 بليس T2 بليس T1 بليس T2 ايغال زيرو. دابا لو سونس عندنا فيغ لو بار تنديرو P1 هي MG1 T1 لو سونس كونترير موان T1 بليس T2 ايغال زيرو. دابا هاد ايتيدينا لو كور M1. دابا بالنسبه لو كور M2 عندنا لي فورس اللي تيكونوا ابليكي ا M2. عندنا P2 و T2. عندنا P2 لو سونس ديما تيكون عندنا فيغ لو با. P2 موان T2 ايغال زيرو. دونك M2G ايغال لا فورس دو بيزونتور ديال P2 ايغال موان T2 ايغال زيرو. T2 ايغال M2G M2 هي لا ماس. دابا نعاود لكم. عندنا لو كور M2 هو هذا يسمي لا فورس P2 هي هادي اي ا T2. لا فورس P2 هي لا فورس دو بيزونتور هي M2G ولا طونسيون T2 دو سونس كونترير موان T2 ايغال M2G موان T2 ايغال زيرو. T2 ايغال M2G. دابا بالنسبه باش نشيرشيو دابا شيرشينا لا طونسيون T2 ايغال M2 لقيناها لا طونسيون T2 لقيناها هي لا M2G ايغال M2G يلا M2G. دابا بالنسبه لا فورس T2 ايغال M2G. ودابا عندنا هنا في لاكواسيون الاولى عاودنا M2G موان عندنا M2G موان T1 بليس T2 ايغال زيرو. دونك T1 ايغال M1 G بليس T2. T2 لقينا هي M2G. دونك T1 ايغال M1 بليس M2G.
la masse ديال لو كور M1 بليس لا ماس دي كور M2 هو لاكسيليراسيون. دابا حنا لقينا لا طونسيون دي في T1 و T2. دابا نعطيكم واحد ليكزامبل. الا كان عندنا ان كور اون ايكيليبر، ان كور اون ايكيليبر توجور يسمي à la réaction R et P. À l'équilibre, on a R plus P égale à 0. D'après la somme des forces, c'est égal à 0. Si le corps, بحال عندنا شي كاميو طالع في شي بونت، طالع في شي قنطار، دابا باللي تيولي عندنا ان فروتمون. دابا هاد لو كور ما تيبقاش عنده غير ار او بي، تتكون عنده واحد لا فورس اللي كتجر القدام. دابا ملي كيكون طالع واحد لا بونت، الوغ لي فورس اللي كيكون عندنا تتكون عندنا ار و اف و بي، وانما كنحاولوا نيتيدي سور او اكس اي سور او ايغال باش نفهمكم مزيان. دابا اللي عندنا لا سوم دي فورس ابليكي هي اون ار plus F plus P égale à 0. كنحاول نيتيدي sur OX et sur Y. On a sur OX on a P. عندنا P. علاش عندنا P عندنا هنا كتولي عندنا بحال هي الموان سينوس لا قبل لو سونس. عندنا في هذا لو سونس هذا، عندنا لو سونس دو إكس في هذا لو سونس، وعندنا بي تتانكليني واحد شويه، وعندنا هنا لونغل الفا. دابا هنا هي بي وباش نديرو هي موان سينوس، هي لا بي تتولي عندنا هي موان بي سينوس دو الفا. دابا عندنا بي هي موان بي سينوس دو الفا. وبالنسبه لا رياكسيون تتكون عندنا هنا زيرو، ما كايناش القبل تنيدي سور او اكس. on a 0 plus f moins p sinus alpha, donc f égale à p sinus alpha. دابا étudiنا sur OY هاد horizontalement. بالنسبه لي فورس اللي عندنا هنا sur OY، عندنا لا رياكسيون R وعندنا بي تنديرو لا بروجيكسيون ديالها sur OY تعطينا موان كوسينوس دو الفا. تكون عندنا بي هي لا موان كوسينوس الفا. دونك وعندنا ار اللي عندنا حقاش اف ني با بروجيكتي سور ايغريك. دابا تيكونوا عندنا الرياكسيون عندنا ار اي بي، اون ار موان بي كوسينوس الفا ايغال 0. دونك ار ايغال بي كوسينوس دو الفا. نعاود لكم هذا. دابا بالنسبه لو كور الا كان ما كاش عندنا فروتمون، تتكون عندنا لو كور سومي ا دو فورس ا بي اي ار، و ا ليكيليبر اف بلس بي ايغال 0. دونك ار ايغال موان ام جي. دابا بالنسبه الا كان عندنا فروتمون باغ اكزومبل، عندنا كاميو طالع في القنطره، دابا هاد الكاميو ملي كيكون غادي سمي لا فورس اف اللي كتجر الفوق، وعندنا بي سانكلين. لان بي ما تتبقاش هوريزونطالمون سانكلين لقبل عندنا، وعندنا واحد لونغل هنا الفا. دابا باش نشوفوا لي فورس اللي تيكون ابليكي كنشوفوا لي فورس سور او اكس سور او اي. دابا بالنسبه سور او اكس عندنا لي فورس اللي تيكون ابليكي، عندنا لا فورس اف وعندنا لا بروجيكسيون ديال بي. اون بي سور اي كتولي عندنا في هذا السونس هي لا موان سينوس دو الفا. دابا بالنسبه لار ني با بروجيكتي سور اكس ايغال 0. دونك تتولي عندنا اف ايغال بي سينوس الفا. دابا بالنسبه لسور او اي تكون عندنا لا فورس ار اي لا بروجيكسيون دو بي سور او اي. اون ار بي لا بروجيكسيون دو بي سور اي ايغال موان بي كوسينوس دو الفا. لا قبل السونس عندنا الفوق. دونك ار ايغال بي كوسينوس دو الفا. تنتمنى تفهموا هادشي غيفيدكم بزاف ديال لي زيكزارسيس تحطوا لكم في البكالوريا بحال هاد الشكل. دابا بالنسبه للموفمون ريكتيلي يونيفورم، يلا بديت لكم من بعد غنكمل لكم. دابا ملي تيكون عندنا ان موفمون اون ترانسلاسيون كيسكو سوا ان بوين ام، اون لو موفمون اون ترانسلاسيون زعما سا بوج، اون او ام يلا اكس تي. دابا بالنسبه لا فيتيس يلا دي دو اكس سور دي تي تنديروها اكس بوين. وبالنسبه لاكسيلراسيون يلا دي دو في سور دو تي يلا دي دو اكس ديفيرونسيال دو دي اكس سور دي تي يلا دي او كاري دو اكس دي تي او كاري يلا اكس دو بوين ديفيرونسيال دو اكس. دابا بالنسبه الا كان عندنا ان موفمون تنقولوا اكسيلي سي لا فالور ابسولي دو لا فيتيس اوغمونت، و تنقولوا ان موفمون روتاردي سي لا فالور ابسولي ديميني. تنتمنى نفيدكم بهاد دي نوسيون في لا ميكانيك، ومن بعد غنكمل لكم
الحصة المقبلة إن شاء الله. تنتمنى لكم التوفيق وكثرة الصبر. إلى اللقاء.